بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سبحان الملک القدوس حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا علیک توکلنا والیک انبنا والیک المصیر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم۔ استغفر اللہ۔ یا رحیم یا رحمن یا جار المستجیرین یا ولی المؤمنین یا صاحب کل غریب۔ لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم۔ لا الہ الا اللہ سبحان العزیز العنین۔ لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ۔ سبحان الملک القدوس رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک۔ اللہم باسمک اموت واحیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضوان نفسہ
وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم أستغفر الله يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان العزيز العنين لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك اللهم باسمك أموت وأحيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سبحان الله وبحمده عد خلقه ورضوان نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم جزاك الله خير.